الله يا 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 الله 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 يا الله يا الله يا الله يا الله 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله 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 يا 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 الله الله يا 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 الله الله يا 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 الله الله يا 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 الله الله يا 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 الله الله
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا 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 الله هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا الله هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا الله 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 الجبار المتكبر خالق بارع المصور الغفار القهار الله يا الله الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل الله يا الله الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الله يا الله الواسع الحكيم الودود المجيد القوي المتين الولي الحميد الله يا الله المقيت يا الله الحي يا الله القيوم يا الله الواجد الواجد يا الله المجيد يا الله الواحد الله الأحد يا الله الظاهر الله الباطن الله الولي الله المتعالي الله البر يا الله التواب يا الله المنتقم يا الله الجامع يا الله الغني يا الله المغني يا الله المعطي يا الله المانع يا الله الضار يا الله النافع يا الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار عزيز الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز يا الله الوهاب يا الله الرزاق يا الله الفتاح يا الله العليم يا الله القابض يا الله الباسط يا الله الخافض يا الله اللطيف يا الله الخبير يا الله الحكيم يا الله العظيم يا الله الغفور يا الله
الشكور يا الله العلي يا الله الجليل الكريم الرقيب المجيد يا الله الباعث والشهيد الحق الوكيل يا الله المحصي المبدئ المعيد المحيي يا الله الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر يا الله الغفور الرعوف الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط يا الله النور الهادي البديع والباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله